الجولة اليوم مع طير شلوى. Good morning. Buenos días. Buenos días. Good morning. Good morning. اليوم جولة طويلة نشوف فيها المعالم السياحية الحلوة برا مدينة. Estoy pensando en lo que estás haciendo. Si somos ajenos y así nos queremos. Si conmigo te quedas o con otro te vas. No me importa un carajo porque sé que volverás. Si conmigo te quedas o con otro tú te vas. No me importa un carajo porque sé que volverás. El rato, vamos a ser felices los cuatro. Ya agrandamos el cuarto. Y si con otro pasas el rato, vamos a ser felices los cuatro. قفل المحطة الأولى من رحلة اليوم. مطل جميل ساحر على مدينة مدين. شو مدين؟ تقريبا ارتفاعي عن سطح مدين تقريبا 300 متر. تقع على ارتفاع 1500 متر، احنا على ارتفاع تقريبا 800 و 900. هذا وادي اسمه وادي أبورة، الوادي الكبير، احد اكبر اودية كولومبيا اللي تقع في مدينة مدين. سكنوها الاسبان من القرن السادس عشر. شو روعة المدينة، يا الله، يا اي حياة اجرامية كانت فيها سبحان الله، والحين هادية رائعة. زحمة في مدين، خروج منها فقط مصيبة والله. صارنا تقريبا ساعة نحاول نطلع. جميع الطرق اللي في محيط مدين كلها جبلية متعرج نفس هالطريق عشان تطلع منها. بس سبحان الله تغير الجو. قبل شوي احنا نازلين في حرورة، الحين ارتفاع 2500 والجو براد. يا الله شوف هذا مزارع مدين. وهذا طير شلوى. في بلدة ريو نيغرو في الطريق إلى البونيل. حلوة طبعا، الأجواء خرافية. سواقتهم هني قشرة والله العظيم، طيارة قسم بالله. هذه قرية مارينيجا اسمها كذي. شو نسوي بعد؟ هذا شو القرية؟ شو القرى الكولومبية. أنا كل شيء قاعد أقول كوبية. خوش دقة. بسم بالله خضني خض الله يهديه. هذا المزارع شوي الله يرحم والديك. هذا المزارع بالقرب من بلدة صغيرة اسمها كواتابي اللي فيها صخرة البنيول الشهيرة، أو البانيول آسف. عطش بالمزارع يا الله. منظر ساحل، بس هذا خطنا خط. هذه مزارع القهوة. ها؟ سي هذه مزارع القهوة كلها هني. طب مشهورة كولومبيا أيضا مزارع القهوة، تشرب كثرة. شو نصور يا طيب؟ الحين في منطقة البنيول اللي قريبة من الصخرة. شوف ايش لقينا بالشارع. شوف قهوة نص الشارع. شرينا عشان بس تنشف. والله قهوة. ها؟ كوفي يا حبيبي. القهوة زينة بس والله خرعنا الشب. شوف هني بكل مكان بالشارع يشترون عشان طقها الشمس. اغلبهم الناس اللي زارعين القهوة يعني في خلف بيوتهم، ما عندهم مزارع كبيرة طبعا. قاعد اكل القهوة النية صجنية. اذا هذه قرية البينول. اشوف سبحان الله تضاريس طالع جبل طبيعي. ها ماكو نحت ماكو شيء. هذه قرية البنيول القديمة، طبعا تدمرت بالكامل بعد ما جاء الفيضان، وهذا المتبقي منها. شكل الصخرة يا الله. والله العظيم قالوا لي كولومبيا حلوة، بس ما توقعتها إلى لهالدرجة أحلى من الوصف. يا الله شوف الحين ما شفنا شيء يعني. هذه قرية البنيول. شوف ايش حلوة يا الله، في قلب الغابات الكولومبية.
طبعا احنا هدفنا الاساسي هي صخرة البينول هذيك تشوفونها، او كما تسمى غوتابي، اللي فيها اكثر من 700 درجة عشان توصل فوق. بنروح نصعدها ان شاء الله بعد شوي. انا اصور وما ادري اذا الصور واضحة ولا لا، لابس نظارة وانعكاس قوي حيل، بس ان شاء الله تكون الصور واضحة. ايش حلو الغيم، الجو بارد، الحرارة 18 17 تقريبا. يا الله. هذه بحيرة او نهر بريسة اللي سنة من السنين دمرت المكان وصار فيضان ضخم. طبعا نزولا الى قرية البنيول اللي سكننا فيها. هذه المدينة القديمة شارك بابيس. هذه قرية البنيول القديمة، جاها الفيضان سبحان الله ودمرها بالكامل. شوف تعرفون من هذا؟ بابلو اسكوبار، بيت الضيافة مال بابلو اسكوبار، يسمونه بيت الضيافة، موجود تقريبا في البنيول. شنو هذا؟ ها؟ شكر هذا ولا شنو؟ والله ما ادري شنو. هذا حلا عندهم، ما ادري مكون من شنو الصراحة، بس حلو. Se lo computo. كراميل توفي لذيذ. والله العظيم روعة. طاطش الحصان انا باخذهم عشان اشرب فيهم القهوة لعالم مكسور. ايش حلو هذا؟ السلحفاة. ايش حلو المحلات اللي هني والله العظيم. بس بدك تقعد هني، بس خلاص بدك تقعد هني، ما تكمل الرحلة، بس تقعد هني. البنيول. أخيرا وصلنا إلى صخرة البنيول. يا الله، يلا خلنا صعيدة فوق. مش كبرى، شوف يا الله. تبي تصعدها؟ ايش رايك؟ أنا جاي من الكويت عشان أصعدها. طبعا هي 700 درجة، ها؟ سهالات. المنطقة الموجودة عند الصخرة، هاي الصخرة تشوفونها؟ هاي خلينا نوقف ناخذ لكم صورة حلوة من الزاوية هذيك، بعدين ننطلق لصعود صخرة البنيول. إذن هذه صخرة البانيول. سي طاش حلوة، لا إله إلا الله، سبحان الله، شكلها غريب وعجيب وسط هالجبال. احنا تقريبا الحين على ارتفاع 2135 متر. ارتفاع الصخرة عن المستوى اللي احنا فيه 385 متر تقريبا، بالإضافة إلى 700 درجة عشان توصل للأعلى. ناخذ صورة حلوة على الموقع الجبار، لا إله إلا الله، بعدين نصعدها. بحاول إني ما أهز إيدي مع إن الهواء شاد. يا الله، هذه كلها غوتابي. قرية غوتابي ذيك تشوفونها. هذا النهر الجميل، النهر على بحيرة طبعا. سبحان الله. هذه الصخرة البانيول. هذه البانيول الصخرة 700 درجة. الله يعيننا على صعدتها بالسهالات ان شاء الله. شوف يقول لك يقدر وزنها ب 66 مليون طن. سبحان الله، وجودها غريب في هالمكان، لا اله الا الله. بسم الله، بلشنا الصعود. يا
يا الله لكت ماشيين مراقبين الدرج بس لا $650 أخيرا. هذا المنظر العام من فوق الصخرة. يا الله طشع المنظر. شوف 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 شوف. شوف ارتفاع الصخرة شلون صاير. سموك جود. قاعد اشرب سيجارة واحد. مكان فوق. شو القعدة بين الحين رقي او على قولة اخواننا السعوديين جح. ابي جح. الله طاش شوي حركات. يبيله والله طاش هذه ماكينة. طاش كبرى طاش. يبيله والله خط هذا بس تصحله شوي بالزاوية هذيك. الحين بعد ما قعدنا شوي فوق ننزل الحين عشان ناخذ اللفة الثانية. يا الله الدرب شو صاير صراحة مشكلة أي غلطة على طول التواء. الله يستر. شوف شوف شوف. يا الله شيء مسوين طريقين هني الصعود هني النزول. يا عمري خايف. شوف شوف يرجف ما يبي يشوف لا يمين ولا يسار. يا الله ايش كبر الكلب. ها ايش فيك مضيع؟ وين اهلك؟ روح اهلك روح روح. شوف هذا المطعم ناكل فيه. شوف شوف يلا يلا الحين جايك عشان نطلع له. يا الله المكان هذا مجهزين عشان حفل زفاف او عرس انا نسوي بالكويت. هذا المكان اماكن بدك تعرس فيها. قاعد بصالة وين المطعم. يا الله طشح المكان بس. مرحبا بكم في كولومبيا. يا الله هذه افضل اجواء للسفر. غيوم وشمس خفيفة وهواء بارد. يلا ايت يلا خلنا ناكل. يلا ذابحني الجوع والله والله ذابحني الجوع. هذه الفاتورة. هذا مطعم يعتبر شبه راقي يعني راقي كإطلالة. ما أكلنا واجد. شوفوا هم يحطون أول شيء الضريبة اللي هي 5060 بعدين يحطون الكابسيون اللي هو 6300 الإجمالي 74,000 يعني 7 دنانير و400 فلس. الحمد لله إلى الآن أجواء تفتح النفس. أشوف الشجرة. ما بغيت أصور الشجرة هذه بصور شيء ثاني. شوف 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 هذا شوف أفندي. ها ليه كذي مقلوب؟ كنا أفندي. حطيت الشحن مالي أنكر عشان يشحن تليفونه كان وريني ماله يقول تشينو ظهر خرطي عربيك خرطي ايه. يا قرية غواتاميلا شنو بيوتها. يا اخي والله مزاج الكولومبيين. طريشة ايه فوتو ها القرية بس.